بالحلقة الجاية. انت مالك خايف انه علاء يجي لهون ويشوفك؟ مو اتفقنا انه خلص ما عاد نشوف بعض؟ اتركيه يضربني مثل ما كل اهل الحارة بيضربوا بناتهم. نطلع اليوم نتعشى سوا بالمزرعة. أنا رايح، إذا بدك قوص. اتركني. على المدينة من الاثنين للجمعة 6 المساء على الجديد.